طيب خلينا نبدأ نشتغل على الموديول بتاعنا. أول حاجة هنبدأ بالفيلدز بتاعتنا content والديت. الكونتنت هيكون عبارة عن text field، أو بالنسبة للديت هيكون عبارة عن date time field. طيب هيكون default equal to date time date time now. اوكي، زي ما ملاحظين انا ما كتبت البرنتسيس بتاعت الدوت ناو. ليه؟ لانه اذا استدعينا البرنتسيس هيكون الديت بتاع كل النود بتاعتنا اوكي واحد في حالة عملنا رن للسكريبت. اما اذا ما عملنا البرنتسيس اوكي فهيكون الديت معتمد على بتين انت عملتها او الزمن اللي عملت فيه رن للسكريبت بتاعك. بما انه احنا استعملنا الديت تايم هنعمل له امبورت فوق هنا import date time. تمام، او ده هيكون ميتا مش ميت، I spell it wrong. طيب هنيجي ننشئ function هنا هنسميها initialize اوكي اللي هتعمل initialize لكل الداتابيس. so هيقول init our database. طيب هيقول db.connect زي ما مذكرين بنفس الطريقة قلنا في initialize للداتابيس. هناك هيقول شنو create underscore tables. استدعي التيبل بتاعي هنا اللي هو هيكون note زي ما مذكرين safe equal to true. تمام، هاجي اشيل الفانكشن بتاعتي دي وعمل لها call وين هنا قبل المنيو لو بتاعتي. اوكي تمام. خلينا نيجي نعمل رن سكريبت بس عشان نتأكد ان كل شيء في السليم. عندنا مشكلة في الديليت نسينا النقطتين فوق بعض. مرة تاني تمام، زي ما ملاحظين ما في مشاكل. نيجي نفتح ال CLI 3 على الداتابيس بتاعتنا. اوكي نيجي نقول tables. طبعا زي ما ملاحظين التيبل بتاعنا نوت موجود. اوكي تمام، الدرس الجاي هنبدأ نواصل في اللوب بتاعنا. السلام عليكم.